عليه. انتوا زي ما انتوا شايفين دارنا نزلت، واحنا بدنا نروح نبني خيمة وين؟ على الردم. وين بدنا نبني؟ مالناش دار، وين بدنا نقعد؟ اجينا من غزة عن صراط، جامع بلال بن صراط، نزلت على دار عمتي، بس ماتن عمتين وبنت عمتي وصاحب الدار. هاي زي انتم ما شايفين بنينا خيمة، بنطبخ على النار على الحطب، يمكن فوق 20 30 نفر فيها هذه الخيمة. شارع ورقة مقص، عجلة ورقة مقص، عجلة ورقة مقص. احنا بعد بس تخلص الحرب وين بدنا نروح؟ ممكن نطلع بالشوارع مرميين وشيء. واحنا رايحين على المستشفى الأقصى لقينا هيك جثث بالبسس بتاكل فيهن، وبس شفنا يهود قلبنا صار يدق بشدة.